سلام شيرات، j'espère راكم كاع bien. Bon، بغيت ندير معاكم pièce montée ب les fruits، la base تاعها pastèque، الدلاع، ولا راها دايرة حاله في les réseaux sociaux. بغيت نجربها معاكم، c'est la première fois انا غادي نديرها. مداري ندير des salades، présentation de salade de fruits، mais هاد الخطرة بغيت نجرب. j'espère ان شاء الله ننجح فيها. bon، ماشي حاجة صعيبة. تحكمي هنايا une pastèque تكون moyenne ولا كبيره، voilà. نقعدوا معايا نوريكم. غادي نقلع لها هاد le bout تاعها، هذاك الشابو تاعها. بسم الله. حاولي باش تقصيها بصح كي شغل ما شفتوا le bruit اللي راها ديرة. بسم الله، voilà، ها خرجت. شوفوا حمراء، voilà، كيما هكا. وتقصي وتعاودي ترديها لهذا الجهة كيما هكا هيا، وتحاولي تقصيها كيما نقولوا 2 سنتيمتر ولا on va dire 3 centimètres، vas-y 3 سنتيمتر. بسم الله. كي شغل تقطعيها على شكل دوائر، des rondelles. بسم الله، voilà، تقطعيها كيما هكا à peu près، voilà. من بعد نقلعوا لها هذوك الحاشية تاعها. ها هي الاولى، نعاودو الزوجة. بسم الله. وتوجدي، خص يكون عندك les cure-dents هادوك، يكونوا عندك من الكبار ومن الصغار، يكون عندك في زوج. هذه كي شغل شوية راحت لي. شوية تغبنه شيراتي اللي قد تسحفوها بشوية. بسم الله. خص يكون عندك ثاني le couteau يكون عندك مليحة يا الزوجة. خص يكون عندك le couteau تاعك يقطع مليح، فهمتي؟ الخدمي تاعك خص يكون مليح. انا هذاك شوية درت بالمنشار، voilà، وكتسحب شيرات، voilà. هنايا تحاولي تقلعي لها الحواشي تاعها كيما هكا، voilà، كيما هكا، وتدوري au même temps وتقلعي لها حوايج، voilà، كيما هاك ايوا، وتدوري وتقلعي حتى تكملي la partie هذه كاع. تكون عندك مناسبة، عرضه هكا، جايينك ضياف، même pour anniversaire، au lieu ديري غاتو ديري salade de fruits ولا ديريها زيادة ثاني حاجة جديدة، voilà. انا شوية تقطعت لي بصح معليش، وكنا نسقدها façon كلشي نتكل، حتى حاجة ما تروح la poubelle نيشان شيرات، voilà. تعرفوا واحد الشتا هادو الايامات راها عندنا خير الله، الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله تكون هاد الشتا نافعة ماشي مضرة ان شاء الله باذن الله يا ربي، كما بغى علينا ربي. voilà، ها هي la partie الاولى، درنا la partie الاولى ورك نعاود نزيد الزوجة. انا الشيرات ثاني قطعتهم déjà، وجدتهم les pièces تاوعي. عندي شوية تاع العنب وعندي الكيوي، راني نقطع فيه زوج حبات كيوي، وركن نزيد تاني les oranges ونبقاو نديكوري فيها. voilà، تحطي la pièce الاولى هنايا، voilà، تجيبي هادو تاع les الشواء ديريهم هنا، voilà، ديري زوج هنا، ديري ثلاثة ونزيد الرابعة، la quatrième، وديري la pièce تركزيها فوق هادوك تاع الشواء غير بشوية وتحطيها هنايا فوقها، voilà. شوفي هنايا، voilà، تحطيها فوقها كيما هاك وتعاودي la troisième، كي شغل les piliers كيما الدار، ديري لها les piliers تاعها وديري la troisième. شيرات والله لا تمرميد، على بالكم التعب ماشي حاجة سهلة والله. بتبقي هنايا كشغل ديري ديكوري فيها كيما هكا. استنى تشوفوا les cure-dents صغيرين ما لقيتهمش، تبيكيها كي شغل هكا شوية ساي، تبيكيها هكا يعاونوك بهذوك تاع الشواء، فهمتي؟ voilà، كيما هكا تحطي هنايا حبه كيوي كيما هكا. تحطي هنايا orange، ولا شوية تعب الشيره ماشي سهلة. Voilà. Bon انايا خطرتي الاولى نسييها، après انا كي نشوف حاجة شيرات نبغي نسييها كاع لا ما خرجتش كيما راني باغية، mais كيما قال لك واحد المهم درنا حاجة، فهمتوا؟ Voilà كيما هكا ديري العنب كي شغل هكا هاود. Voilà ولا كنا ندير تاني ستة في l'orange، وكنا ندير لكم الاخر يا ربي نديكوريها نحوس على les cure-dents هذوك الصغار باش يعاونوني. ديروا des brochettes كيما هكا كيوي مع raisin، تحطي هنايا الفوق كيما هكا. لا عندك des fraises تزيدي، انا ما بغيتش نزيد les fraises parce que déjà هي في الغوج، بغيت ندخل غير ال orange وال vert. Voilà كان عندي تاني حبه تاع المشماش غادي نحطهم هنايا تاني، j'essaie pour décorer، pour donner un peu de la couleur. Voilà bon c'est la première fois نجربها، انا بالنسبة ليا عجبتني. Voilà j'espère تكون عجبتكم الفكرة. Voilà شيرات هذا هو الشكل النهائي تاع la pièce montée aux fruits. Bon c'est la première fois انا نجربها، انا الفكرة عجبتني. Voilà غادي تعبكم شوية في التقطاع، mais تقدروا ديروا. انا la pastèque تاعي la moyenne درت بها كيما هكا، بصح تقدروا ديروا تكون حبه كبيرة تساعدكم مليح، خص يكون عندكم le couteau منشار، ماشي couteau normal هذاك، خص يكون منشار باش يساعدكم مليح. Voilà هذا هو الشكل النهائي. انا عجبتني، شفتها الفكرة عجبتني، بغيت نبارطاجيها معكم. نتوما بالك ديروا احسن مني، bon j'espère ديروا خير مني، pourquoi pas. ماشي حال هي في الاولى تجيك صعيبة، انا c'est هذه la première fois نجربها. Voilà هذه هي، درت كاع le tour كاع les fruits، kiwi، orange، abricot، voilà و le raisin، orange. تقدري تدخلي les fraises، انا بغيتش ندخل rouge parce que déjà le pastèque كيما قلت لكم il est rouge. Voilà شهيتكم في الجنة و à bientôt ان شاء الله. Allez bisous bye.